الحمد لله من استهدى به هداه، ومن توكل عليه كفاه، ومن أوى إليه آواه. والصلاة والسلام على عبده ورسوله ومصطفاه. أما بعد، فإن من أبين سبل الثبات على الحق صحبة الأخيار الأتقياء، فإنهم يذكرون بالله ويهدون بأمره، ويتواصون بالحق والصبر عليه، ويحتسبون أخوتهم محبة في الله ربهم، فينتفعون بها في الدنيا وفي يوم الحساب، يوم يفر المرء من أقرب أقاربه. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. ثم يكمل انتفاعهم بصحبتهم حين يلتقون في جنات النعيم، إخوانا على سرر متقابلين وعلى منابر من نور. ومن أعظم أسباب الثبات ولزوم الهدى تذكر فناء الدنيا وزوال نعيمها، وتغير أحوالها، وتقليب الفكر في معاني انقطاع لذاتها ومنعها، وأن من حكمة ذلك تثبيت قلوب العباد على الرغبة في النعيم المقيم الذي لا يدرك بعد رحمة الله إلا بالثبات على الحق والصبر عليه. ومنها الاعتبار بسرعة مر الزمان على العباد كلهم، فأما المسيء فيلقى أعماله حسرات عليه في حال وصفها الحق المبين بقوله: ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين. وأما المحسن الثابت على الحق فيلقى نضرة وسرورا، ويجزى بما صبر جنة وحريرا. عباد الله، اغتنموا فضل ساعات هذا اليوم المبارك بكثرة الصلاة والسلام على خاتم النبيين وقائد المرسلين سيد ولد آدم أجمعين، فإن من صلى عليه صلاة صلى الله عليه بها عشرا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الكرام الأطهار، وارض اللهم عن صحابته البررة الأخيار المهاجرين منهم والأنصار. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم يا غياث المستغيثين، اللهم يا غياث المستغيثين، ويا مجيب دعوة المضطرين، ويا خير الناصرين، كل إخواننا المستضعفين المظلومين في فلسطين معينا وظهيرا ووليا ونصيرا. اللهم وعليك بالصهاينة المعتدين الظالمين. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب، اهزمهم وزلزلهم. اللهم انتقم منهم لعبادك واشف صدور أوليائك. اللهم وآمنا في أوطاننا ودورنا، ووفق اللهم أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفق إمامنا خادم الحرمين الشريفين لما تحب وترضى، وخذ بناصيته للبر والتقوى. اللهم أعنه وولي عهده على ما فيه عز الإسلام والمسلمين وصلاح أمر الدنيا والدين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. فاطر السماوات والأرض، أنت ولينا في الدنيا والآخرة. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.